أهلا وسهلا بكم أعزائي المتابعين في قناة فانز تيوب. يتساءل الجميع عن تردد قناة طيور الجنة على القمر الصناعي نيل سات وعرب سات، فجميعنا يبحث عن تردد قناة طيور الجنة وقناة بيبي، وكلنا نريد التردد الصحيح للقناة، فقد مللنا من الترددات الخطأ الموجودة على الإنترنت لكي تجلب لنا القناة. فمن منا لم يحاول العثور على القناة على التلفاز؟ ففي هذا الفيديو أعزائي المشاهدين سنقوم بكشف حقيقة هل قناة طيور الجنة موجودة على التلفاز أصلا. ولكن قبل ذلك نتمنى منكم أعزائي المشاهدين دعمنا بالإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد. الحقيقة أعزائي المشاهدين هي أن قناة طيور الجنة متوقفة عن البث حاليا على القمر الصناعي نيل سات، وهي غير موجودة سواء كان على الرسيفر العادي أو الرسيفر الاتش دي، ولا تحاول البحث عنها إطلاقا لأنها متوقفة على النايل سات نهائيا. وتبث قناة طيور الجنة فقط على القمرين الصناعيين عرب سات وسهيل سات، بشرط أن يكون الرسيفر اتش دي. فإذا ماذا الحل لأصحاب القمر الصناعي نيل سات؟ أجابت على هذا السؤال السيدة مروة حماد زوجة خالد مغداد مالك قناة طيور الجنة، فقد قالت خلال بث على تطبيق ويلف أن قناة طيور الجنة متوقفة على النايل سات، وقالت أنها ستعود قريبا خلال الأشهر القادمة بإطلالة جديدة وشكل مميز يرضي المتابعين. أما تردد قناة طيور الجنة على العرب سات والسهيل سات سنعرضه لكم الآن. التردد على القمر الصناعي عرب سات هو 11632، معدل الترميز 27500، والاستقطاب أعزائي المشاهدين عمودي. أما على القمر الصناعي سهيل سات فتردد قناة طيور الجنة هو 110 73، ومعدل الترميز 27500، والاستقطاب أفقي. وإلى هنا نصل أعزائي المشاهدين إلى ختام هذا الفيديو الذي كشفنا فيه هل قناة طيور الجنة موجودة على القمر الصناعي نيل سات أم لا، وأيضا عرضنا تردد قناة طيور الجنة على القمرين العرب سات والسهيل سات. وفي الختام نتمنى منكم أعزائي المشاهدين دعمنا بالإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، وإلى اللقاء في فيديوهات جديدة قريبا بإذن الله.